السلام عليكم الشباب ديالي، مرحبا بكم فيديو جديد ووصفه جديده. اليوم بغيت نشارك معكم مسمن المقلي في الزيت اللي كيجي هشيش ومقرمش وكيذوب في الفم. بلا ما نطول بزاف، اللي مازال مشترك في القناه اشترك في القناه، ما تنساوش تحطوا like ديالكم. يلا ندوزو المقادير. بسم الله على بركة الله. عندي هنايا واحد شوية ديال الملح، عندي كاس ونص ديال الماء بارد مسقايه، كاس تاع العنبه، عندي كاس قل ربع ديال الزيت، عندي بيضه، فرينه على حسب الخليط. والتزيين عندي هنايا انا عندي شوية كركاع، شوية تاع اللوز والعسل. نتوما الا ما عندكمش كركاع ديروا شوية ديال القوقاو ولا الجنجلان، المهم ديروا العسل من التقليه وغادي باش تزيين. هادشي للتزيين، الطريقة تاع التزيين دوك نوريكم. ديروا البيضة، انا غادي نخلط هادشي مزيان بيديا. عندي الفرينة، هاد المسمن كيجي مناسبة تاع العيد، هكا الواحد كيوجدو في العشية والغد اللي نتاع العيد كيحطو، راه ما كيرطب ما حتى شي حاجة، كيتقلى راه كتحطو تيبرد وتغطيو عليه وحتى الغد اللي عاد تزينوه، ديروا عليه شوية تاع العسل وهكا باش تزينو. العجينة ما كتجي قاصحة ما كتجي رطبه بحال العجينة ديال المسمن عادي، ما اي وحده كتعجن المسمن راه هكا الطريقة ديالها. الفرينة انا ما عطيتكمش بالعبار، عينكم ميزانكم، نتوما غادي تبقاو ديروا بشوية بشوية حتى كتجمع لكم العجينة. هاد الدركه ما كتحتاجش تدلك، كتجمعوها ديروها في واحد البلاستيكه تخليوها تصفى واحد شوية صافي، كنقطعوها ديك الساعة. هذا دابا الزين ما كيرطابش، الانسان كيكون عنده نهار قبل العيد كتكون عنده واحد الوقيته كينوض كيصاوبه وكيدسو العيد، كيجيو هكا الحباب وكلشي والعائلة، الواحد كيزينو ويحطو في الطبسي، ماشي كيخلي حتى ليلة العيد عاد الصبحية نتاع العيد عاد كينوض يصاوب. ها هي الطريقة العجينة ديالو، كيجي شوية رطب، ما كتجيش العجينة قاصحة. هانتوما العجينة انا كاع ما دلكتهاش، جمعتها غنديرها في واحد البلاستيكه ونخليها، خليها على ما نجمع ال potager والاخر ونقطعها معكم. ها هو انا درتو في الميكا، انا ما خليتوش يقعد بزاف في الميكا، يا ما جمعت ديك الباسينه غسلتها ومسحت داك ال potager صافي، انا غنجبدو نقطعو، ما تخليوش يجلس بزاف. ها هو الراس ولا رطب، ها يلا واحد 5 دقائق يجلس وتقطعوهم صغار هكا صغير. قشري من يتقرص خصو يجي رقيق. هاد العجينة راه تبارك الله تخرج لكم، راه كتخرج طبسي كبير. هكا الواحد كيصاوبو هكا في العيد ولا حطوه في الطابله كيزين به الطابله. هكا يجيو كباراتي صغار، ما يجيوش كبار، حقاش هو راه ملي يتقرص خصو يجي رقيق، ما يجيش غليظ باش كيجي ديك الدقرميله اللي كتجي فيه. الا درتو غليظ راه ما كيجيش، كيجي معجن. انا غادي نستمر هكا نصاوب هادو حتى نكملهم كاملين ونتلاقاو باش ما نديرش فيديو طويل. وانا قطعته غادي ندير زيت سخون. لا تسخن مزيان، وغادي نبقى نقرص. كتقرصوها تكون رقيقه. انا مبغيتش نديرهم كبار بزاف، درتهم صغار. شدي شي حبه يكمل. خليتها تسخن الزيت. هو انا غادي نديرهم هكا كاملين. كاين وحده اخرى، انا درت معكم ديك الطريقة وندير معكم طريقه اخرى وشوفوا اللي عجبتكم ديروها. خصها تجي رقيقه. انا غادي كاملين ندير لهم بحال هكا، نطويهم وغادي نخليهم حتى بلاتي من نكمل كلشي ونتلاقاو. هاي انا قرصتها بسمله صغيرة ونديرها تقلى. غتمشيو هكا تحت الزيت باش نتفخ. هاي كتنتفخ، شفتوا؟ نتوما كتمشيوها وهي كتنتفخ. انا ما كنبغيش نديرهم كبار، كنبغي نديرهم صغيورين هكا، كيجيو لا في المنظر ولا في المذاق ولا في كلشي، كيهزهم هكا كل واحد كيهز حتى صغير. خلي هذه تقلى ونزيد وحده اخرى تما حداها. هانتوما صغيورين. شكرا كتنتفخ. ما كتجيش معجنه لداخل، كتجي مقرمه وجا. ها مش كتحمر ويجي مقرمل. مش كي كيجيو صغيورين. نزيد طيب معكم واحد زوج اخرين. انا غادي نستمر هكا نطيبو كامل باش ما نديرش الفيديو طويل يجيكم طويل بزاف، يجي ممل. حتى نطيب كامل ونتلاقاو. المسمن ديالي كامل يوجد، انا عسلتو، عسلتي هاد الكمية اللي غادي ياكلوها في العشية، والشي الاخر خليته حتى صبحيه العيد ونعسلو هكا. كترشوا شوية تاع العسل ونديروا مكسرات اللي كان القوقه والجنجله اللي كان عندكم في الدار، زينوا به، ماشي ضروري يكون كاكاو واللوز. وهذا ما بغيتش نعسلو، هذا غادي نخليه هكا، خليه يبرد وغادي نغطي عليه حتى الصبحية تاع العيد. كي نبغي نقدمو غادي ديك الساعة نقسمو في الطباسه ونعسلو ونزينو صافي ونحطو. ها هو اللي زينتو معكم، بالصحة والراحة. ها نكس معكم شي حبه باش تشوفوا ديك المشا. سمعتوا؟ شفتوا كي كيجي داخل؟ ها هذا توجدوه بحال هكا في الصباح ولا في العشية، وصبحيه العيد راكم تقدموه. بالصحة والراحة.